والوقت تو 2:30 بالضبط. بنجربوا ان شاء الله نتغدوا في مشاوي سامي وفراس على طريق المطار في صفاقس. وتو هانا وصلنا، وعاد هاو قاعد لهي يعني بكلينات اخرين، وان شاء الله شوي ويلها بينا. الله يبارك عليه، شوفوا ما شاء الله في تقطيع اللحم. هو بالاصل جزار، ولكن عاد فتح restaurant ما شاء الله وكبير، ويعني ما شاء الله عليه، يعني اللحم على اصوله والله للامانه. عاد هذا نشوف فيه قدامنا وبنجربوه ونعطيكم راينا يعني فيه. شوية كلاوي شوية côtelettes، ما كثرناش برشا. الله يبارك. وما شاء الله علوش ذكر على اصوله عند مشاوي سامي وفي راسه، وهذا خونا في رز. عايشك الله يبارك فيك خويا الغالي. خذها direct، هذه يتعدوا عندي الشوايه ينقشهم ها. اي شو تحب سلايط؟ هاي سلايط، مو سلايط، حط لنا ناخذ تستير هكا هو، تستير هكا هو مبدئيا. نصورك انت، نصور مول المول يزي تستير هاي. طبعا بعد كان طلبنا حاجة extra، طبعا بعد نخلصوا extra. ايش هذا عاد بتعدوا عندي الشوايه ينقشهم نقشه مروبات. هذا من ال numéro عندك. هذا ال numéro. عايشك الله يبارك فيك. وهذا قسم المشاوي يعني اللي يشووا، ها ما شاء الله هذا وين يشووا ما شاء الله الله يبارك. والله اللحم معلوش على اصوله بالرسمي راهو. تركليت عندهم برشا مرات، ولكن احنا ما كثرناش برشا، شوية كلاوي وشوية côtelettes هكا هو. الله يبارك. هذا الواحد الكليونات، وهاك عندهم حتى الحوت déjà، وعندهم العلوش وعندهم المرقاز وعندهم كل شيء. وهذا ال tranche اللي خذيناه بيشويه لنا. حطهم لنا على الشواي ما شاء الله وش الله يبارك. هذا راه بتاع client اخر مش بتاعنا احنا، هذا بتاعنا. مشاوي سامي وفراس على طريق المطار. مرة أخرى نزيد نوضح لكم ال local بالضبط وين موجود. يعني مشاوي سامي وفراس هكا طريق المطار، وهكا صفاقس centre، يعني تقريبا حكاية 10 12 كيلو على ال centre ville بتاع صفاقس، يعني نقولوا احنا ربع ساعة هكاك على حسب ال embouteillage تكون في وسط البلاد. تك مشاوي سامي وفراس، تك هكا طريق المطار. يعني هذا ال espace الدخلاني هذايا بتاع وين المجزرة اللي وين يطلب ال client لحم ولا حوت ولا مرقاز. partie هذايا تاع المشوي، يعني وين يطلب ال client تعدي يشوي. يعني هذا في المشاوي ما شاء الله. كيما ندخلوا لداخل فما espace، بحكم ناس ما يحبوش يعني نصوروا يعني كل شيء، فما ناس ما تحبش هذا ال espace كله دخل تعرضوني يعني شكون هذا ال espace بتاعهم ما شاء الله دخل. مازال الصاله الكبيرة لداخل ما شاء الله. فما ناس راهو ما تحبش هكا، علاش مانيش concentré ياسر على التصوير. Espace جديد يعني ليه عامين تقريبا، هم يخدموا كانوا في بلاصة اخرى، ولكن هذا يعني local جديد ما شاء الله، مريحه للعائلات ولكل شيء. juste اليوم طلبنا حتى شيء، كان صحن تسطيرة كاهو، حتى اللحم ما كثرناش. الله يبارك زاد والله خدماتهم على السريع تبارك الرحمن. ما طلبناش برشا يعني déjà كما قلنا لكم، وطلبنا معاه الا تسطيرة. حبينا نعطيكم راينا في المشوي كدا سامي وفراس. طلبنا يعني شوية côtelettes وطلبنا خذينا كلاوي هكا هو. واللي يطلب يعني مشوي علوش في restaurant ديما يطلب côtelettes، هي اكثر بلاصة في العلوش تطعم مشوي فيها. راني مانيش نشكر ولا حتى شيء والله العظيم، الله يبارك. qualité بتاع اللحم بالفعل، يعني تحس روحك تاكل اللحم علوش علوش علوش، يعني مش كيما نقولوا ساعات تاكل في علوش يعني شوف كاسح ولا فيه طعم، تحس فيه طعم تحل به، هذا تحس فيه طعم تعشب، تحس فيه يعني فيه طعم ما خاصة سبحان ربي. يعني علوش باش نقولوا علوش تونسي، علوش عرضاوي من الاخر. الله يبارك. بالنسبة للحم ما شاء الله والله العظيم الله يبارك لنا. وتو كعبات الكلاوي هم 4 كعبات، اكلينا كعبه كعبه ومازالوا كعبتين، وهذه الكعبة تاعي. هاني باش ناكلها، الله يبارك. مزيتاتي شوي، ولكن ما شاء الله، يعني بصراحة الله يبارك، طعم الله يبارك. وعندهم زادة ما شاء الله، اللي يحب يجيب عائلته، يعني عندهم espace يعني خاص بالصغار، العاب، يعني دراجيح كما البنية هذه ما شاء الله ترجح يعني على يعني درجيحه. يعني هو espace كبير ما شاء الله. هيك الصاله لداخل، معناها نقولوا اللي يحب يقعد لداخل ولا اللي يحب يقعد برا. وين قعدنا احنا فطرنا هني، ما شاء الله تبارك الرحمن. وبعد ما تجي ظاهر وتعبي هيك الكريشه، جيت تضربها بكويس تاي اخضر منعنع على كيف كيفك.